بسؤال اليوم، كيف هي حركة السوق بهيدا الوضع يلي عم بعيشه البلد؟ أشغالكم بهيدا الوقت تأثرت؟ أكيد تأثرت، بس نحن بحرب ومنا نتحمل وفدا المقاومة أكيد. يعني لو تأثر الوضع مش بس علي، على كل العالم وعلى كل المواطنين، والحمد لله الله ما بينسى حدا. الحمد لله. والله تراجع البيع أكثر من 50%، أكيد نتيجة الحرب والعالم في أولويات، عرفتي، فتراجع البيع. عم ما في بيع، لا الطيبة لغوها لأنه على الحدود، بنت جبيل لغيناها، في كتير أسواق الحدودية كلها 100%. باقي لكم وين؟ بس النبطية عم نجي عليها. والله مبدئيا نسبة البيع خفت بشكل كتير كبير بعد الأزمة اللي صارت. صار الواحد يعني يحسب حساب، صار في حرب، مشكلة عنده أولوية، ف يعني بطلت العالم تشتري مثل قبل، خف البيع.